السلام عليكم. مكناس 25 فبراير 2024. بناء على طلب واحد الاخ سميتو سفيان اللي صيفط لي message في الخاص، قال لي واش ممكن دير لنا شي فيديو حي السوسي من جهة كاميليا. مرحبا يا اخي سفيان، نجيبو اسيدي دوره ونصوروا لك هاد الحي. نبداو من هاد البليصه هادي. نتمنى نكون ياك هذا هو الحي، لان كنت سولت واحد السيد كان قال لي راه سميتو حي النصر. انا كنعرف شارع النصر وكنعرف هذا انه حي السوسي لانه مسمي على المسجد هنايا السوسي، القاضي السوسي ربما. يلا سيدي مرحبا، ندخلوا للدروبان. شوفوا ياك ما ندوزو قدام داركم وقيله. انا نعمس، ولكن الا كنتي شحال هادي ما دزتي هنا حي السوسي فمن المسجد لهيه البني تبارك الله واحد الطفرة كبيرة جدا، حنا غنصوروها ان شاء الله. امطار الخير مازال الاثر ديالها. هذا الحمام، ونهبطوا من هنا للمسجد. حي نقي تبارك الله. حنا في الدار ديال الحمام هنا. حنا الدار ديال المسجد هنا، حتى من بعد نعاود نهبط باش نصورو أكبر جزء من هذا الحي. شو ديك العمارة اللي تبنات في الوسط، النباتات بين عشية وضحاها، سبحان الله. طرق الهيكاز ديال الفاضلية والكاميليا. حنا نرجعو دابا لحي السوسي جهة المسجد. الصومعة هاد المسجد كتبان، حنا غنشوف. انت سيدي هادي خيرات ربي، هو مسجد السوسي. حنا في جنبات المسجد. نحاول نطلع للفوق. جينا نصوروا الزليج البلدي. شي واحد يعاود يشوفوه ياك لاباس. نشوفوه من درعا، نشوف امام المسجد تبارك الله. شوف البنايات كيفاش تزادت، العمارات السكنية ما شاء الله. الجانب الاخر من المسجد ديما هنا. في اتجاه الحمام. هذا الخشب ديال الحمام. هنا الحد ديال الحي، من جهة أخرى كاين فيلات. هنا انتهى الحي، قدامنا الفيلات. لا في اتجاه حي برج مشقوق. هذا سميتو، نسيت السمية ديال هاد القهوة، غادي نشوفوها من الجهة الأخرى. هذه قهوة ديال مبروكة. هنا كاين restaurant ادم. الحدود ديال الحي مع حي الصحراء وسيد مبروكه، السوق ديال سيد مبروكه. هذا café Montfleury، هذا café Montfleury. حنا دابا في الحدود ديال حي السوسي. بصحاب طلامط، هاد التوك ديال بغا يقاد شي صالون ناضي. القاع ديال عمارة R+6 راه مازال خاويين، راه تبنى واحد العدد كبير. اتجاه سيفيطا، طريق سيفيطا والمنصور، شارع محمد السادس. ها حنا جبنا الدورة هنا، الحدود ديال حي السوسي. هنا الطريق اللي كتدي الفضيليه اللي دزنا قبيلة. هنا عمارات كتبنى، مشاريع. كاين هنا تورك مول، هنا تورك مول. هادو كيديروا l'ameublement، les salles à manger. نختمو هنا يا اخي، هنا في الطريق هادي ناخدو واحد المنظر عام من بعيد للحي السوسي. وكنحييكم جميعا.